هدية صغيرونة من حب حقيقي الى الجنرال و F-16. راح اقول لكم شي واحد، كل اوراقكم راح اطلعها بشات روليت، وكل البنات اللي صورتوهن ودزيتوا فيديوهاتهن لاصدقائكم بالخاص وفضحتوهن بالاسماء سواء كتابة او فيديو. هذه الضحية اول ضحية راح تشوفونها اليوم، والباقي ان شاء الله يجيكم تباعا. لعبتوا ويا حب حقيقي، انا راح العب وياكم. okay حبايبي، نشوفكم بخير. جنرال F-16.